لاباس يس شنو الجو؟ والله سافا الحمد لله بعد سيانس فهمت نجمو نحكيو هكا معناها اوبن فوالا مره في ايميسيون في اكسبريس نحكيو على لي سال دو سبور الكل الاونرز نتاع لي سال دو سبور يعشقوا العباد اللي يشريو دي ابونمون ما يجيوش فهمت تو سامبلومون يخلصوا اوكي اما سون بور اوتون فوالا اكزاكتومون دونك ما تعملوش هكا ما تربحوهمش امشيو. السؤال نتاعي بون عنده برشا ايجابيات ما I would like to know Yeah. at least your take on it. معناتها كونكريتمون توا بالسوشيال ميديا ولي ريزو سوسيو اللي نستعملوا فيهم الكل Yes. كيفاه هذوكم امباكتد الكونسيومر بيهيفير دان بوينت فيو براند والامبورطونس نتاع الديجيتال والامبورطونس نتاع البيهيفير نتاع الكونسيومر تجي من مقوله شهيره قالها ربي يخلص وحده سي نبيل وقت اللي قال دونك شنو نحكم فيكم في ولديكم دونك هذيك الفاكت الاول. الفاكت الثاني الناس كلها كوني نعرفوا قيمه الديجيتال وانه طلع اكثر برشا من الماس ميديا. دونك اذا كان تجمع تو فاكتس هذوما باش تفهم قيمه السوشيال ميديا وقيمه كيفاش انها قاعده تبدل في البيهيفير نتاع الكونسيومر. هذا دو شكون اكثر عباد براتيكمون يسون تري براغماتيك معناها في الحياه هذه سوا لي بوليتيسيان سوا les entrepreneurs les businessmen وكل شيء. دوكو اذا كنت تلاحظ تلقى لي بوليتيسيان كليك عندهم بريزونس على الديجيتال نوتامون على السوشيال ميديا والبراندز الكليك على باز عندهم بريزونس معناها لي زونتربرونور ils sont en train d'investir énormément de flous pour que les brands نتاعهم يكونوا موجودين على الديجيتال وعلى السوشيال ميديا معناها. ولهنا نفهموا قيمه السوشيال ميديا في الشانجمون نتاع البيهيفير نتاع الكونسيومر. كيفاش الشانجمون هذايا بيان سور حاجه تلمعها حاجه تردها من خير tu partages des témoignages نتاع عباد خاصه هنا نحكيو على براندز بوليتيك سي اوتر شوز تقرب زاد من الاكسبيريونس فوالا معناها حتى الاكسبيريونس كليك على الديجيتال على السوشيال ميديا تردها فوالا كما قلت انت هيومان فهمت. Du coup, that's how we change. That's how social media is changing the behavior نتاع الكونسيومر نتاعنا فهمت. اما do you think اللي معناتها the presence نتاع brands و companies على السوشيال ميديا are they doing it because they believe معناتها في الامبورتنس نتاع connecting to your target to your market to ainsi de suite ولا are they doing it على خاطر فما the need اللي توا لازمك تكون present على السوشيال ميديا for profit وكاهو. زوز si on dit business alors si on dit business si on dit brand on dit flous on dit income. Donc ça c'est sûr انه واحد il va investir ou un entrepreneur il va investir des flous pour être présent à la digital de la meilleure façon possible باش نجم يعمل اكثر فلوس. هذا دو دو bien sûr انت ما تنجمش تعمل فلوس sans pour autant être close to الكاستمر نتاعك ولا الكونسيومر نتاعك. Donc voilà c'est dans les deux sens معناها être في الديجيتال و être في السوشيال ميديا c'est pour faire des flous فهمت. وثاني حاجه c'est pour être معناها plus proche du consommateur فهمت. اما اسكو تاكتكس اللي توا جوا البراندز اللي يستعملوا فيها كالايموشنال سايد هيومنايزينغ ذا براند انسي دو سويت باش to get هكا more customers وانسي دو سويت اسكو ان سيغتان مومون هذيك ما عادش يكون عندهم امباكت معناتها الكونسوماتور باش يولي واعي بالحاجات اللي لي مارك يعملوا فيهم لي التاكتكس اللي يخدموا بهم واللي تيان معناتها كيفاه انت تعمل لي فري تارجتينغ وحاجه بيرسوناليزد اي نو اللي you're not doing it for me I know اللي فما سيستم كيما الماكينه قاعده تخدم و اتس نوت امباكت. مي شو الحقيقه ديما في يقعد ان بوتي بورسونتاج معناها من العباد اللي تعرف لي تكنيك هذوما فهمت. دونك ديما لو كونسوماتور يحس روحه اللي بون هو على شوف مادام الكونسوماتور il est en train d'utiliser social media d'une façon free donc لازم يعرف اللي هو البرودوي تي با en train de payer حاجه دونك سي معناها انت هو البرودكت فينالمون فهمت. Donc alors il y a un petit pourcentage qui connaît les tactiques les techniques que je vois des écoles mais la majorité des gens ils utilisent Facebook juste ok Facebook عندي Instagram عندي un nombre de followers mais ils savent pas اللي هما البرودكت فهمت ولا هما التارجت نتاع البراندز هذوما الكل فهمت. ايوا كونكريتمون كلامك صحيح ديما باش يقعدوا كعبات اللي فايقين وراس الاخرين just going with the flow معناتها تيان ان ريزو جديد كل واحد عنده لي زانتيري نتاعو معناها واحد يقول لك البارح ديجا نسمع فيه في الراديو يقول لك بي اخي انا هاني جو في بارطاجي مي انفورماسيون اوكي فيسبوك يكوني مي انفورماسيون
وكل مي فينالمون اش باش يعمل بيهم يعني ماني قاعد في حتى شيء فهمت مي هو نو سي با كي لي لو برودوي يعني هو الانفورماسيون هذيك تعاون براندز اخرين باش ينجم يوصلوا دو لا ميور فاسون بوسيبل فهمت. Do you think à travers السوشيال ديليما معناتها اللي هبط عم ناول لما ما عم ناول معناتها بلوز او موان فما هكا نتاع تيان او توا وي نو ذا تروث نتاع كل يوم تاع Si, we know the truth, mais réellement, il n'y a pas. فماش برشا حاجات تبدل يعني فهمت اوكي we know the truth الدوكيومنتير ياسر مزيان الحقيقة فهمت mais finalement ils vont pas changer d'habitude non c'est pas le documentaire هذاك qui va changer l'habitude des gens باش يخليهم ما يعملوش حاجات معينة فهمت دونك باش يقعد البيهيفير هذاك هو فار البيهيفير نتاع الكونسيومر يمشي أكثر ويزيد هكا الادكشن نتاع السوشيال ميديا باش تمشي أكثر وتزيد دونك ما سي با دوكيومنتير هذاك هو اللي باش يبدل وي وير انتو يعني لازم العباد كلها تفهم اللي رانا في عصر السوشيال ميديا يو كان نوت شات داون فيسبوك ولا انستغرام ولا اللي هو توا كهو يعني نحن في وسطه على الأقل فهمت on fait avec yes on doit vivre avec العباد اللي qui ne veulent pas utiliser ما يستعملوش العباد اللي qui veulent utiliser mais sans pour autant partager leurs informations privées ما يبارتاجيوش وكهو tout simplement du coup معني منشير نقول صح I'm a product اوكي ومنشير نقول I'm using it for the sake of البراندز اللي نخدموا معاهم دونك وي اسمع on your both معناتها les deux côtés plus ou moins معناتها منشير العباد منشير utilisateur عادي ولا فوا فما كاسكيت نتاع لاجونس تاع انك لازمك تستعمل البلاتفورم هذيك لغايات ربحيه تجاريه بحته فهمت وحاجه عاديه جدا يعني من حق اي ماركه انك تستعمل هذيك الكل باش توصل لغايات تجاريه يعني توصل. And where do you draw the line معناتها بين the ethical use نتاع الفازات هذم وبين the unethical use؟ هو بوجوليه je pense انه le fait d'avoir des informations de traiter les informations privées نتاع العباد it's kind of unethical شويه مي فما لا بارتي بزنس زاده ما نجمش نقول البراندز do not use فيسبوك وكل على خاطر there's a lot of business غاديك و مي سي جوست شوف البراندز they can use فيسبوك العباد اللي ما تحبش تحط لي انفورماسيون بريفي نتاعها غادي ولا ما تحبش تستعمل فيسبوك جوست ما تستعملوش وكاو فهمت. Et après tout, you're not forced معناها باش صح t'es pas obligé باش تعمل كونت انا از براند اذا كان نرى على نيسيسيتي ديت سور فيسبوك باش نمشي غاديك فهمت مي سي او كونسوماتور فينال معناها اليوزر العادي هو كي شوازي اسكو مع من الاخر هو اللي قوي في البلاتفورم فهمت سي با لي براند دوكو اذا كان هو ما يحبش دائما ما يبارطاجيش يفسخ الاكونت نتاعو ويعيش في عالم واحد اخر. و do you think كيف باش تكون الايفولوشن نتاع السوشيال ميديا ديزون من 5 سنين مع 10 سنين تحسب تشوف معناتها في عام في عامين برشا حاجات تتبدل معناتها كيفاه 10 سنين قدام تراها بتاخذ فيسبوك ما عادش موجود اصلا ولا فيسبوك يولي حاجه اخرى. Je pense pas انه فيسبوك ما عادش يكون موجود peut-être il va باش يزيد دي فونكسيوناليتي اخرين ça c'est sûr فهمت اما فيسبوك ما عادش نجمو نعيشو في عصر اللي ما عادش في فيسبوك ديجا فيسبوك سي با جوست فيسبوك سي انستغرام سي واتساب سي énormément d'entreprises donc c'est impossible c'est beaucoup plus de contenu اللي باش يهبط على الديجيتال فهمت خاصة معايا فيسبوك وكي باش يقعد ديما بلاتفورم كلي نتاع ديفيوزيون فهمت كلي باش يلم برشا انواع نتاع كونتوني وكل هكا باش ندخلو اكثر في سكي رياليتي اوغمونتي تو سكي في ار اي ار وكل هذاك ظهر لي ديجا فما دي بروجي كيما هكايا قاعد يخدم عليهم فيسبوك. و do you think اللي باش ناخذ تو un niveau plus ou moins les réseaux sociaux كلهم يصبوا في بعضهم؟ اش معناها يصبوا في بعض؟ كي تجي تشوف توا برشا لي بلاتفورم بلوز او موان نفس معناتها ملي كان فما بلاتفورم اكس لحاجه معينه ايغريك لحاجه معينه كلهم ولاو نفس لي فونكسيوناليتي تاخذ الكام تاع ستوريات توا لي بلاتفورم الكل ولا ستوريات باش تولي ماركت بليس كلها ولات تبيع كلها معناتها فما بلوز او موان ملي كانوا هكا كل وحده في ثنيتها كلها ولات ماشيه في نفس الثنيه اللي tiens عندنا نفس الكونسيبت ما الكونسيبت تنجم تلقاه هوني ولا هوني ولا هوني. Bah je pense معني هما حاجات اللي كي زيتي جور
معناها حاجات نجحوا مع بلاتفورم دونك يتعداو معناها يتعداو البلاتفورمز اخرين هذا دو ان دو دو جو بونس انه je pense qu'il y a du business تحت الطاولة في الحكاية هذوم باسكو راه السوشيال ميديا je pense que c'est un business très sexy معناها توا العباد كليكا ils veulent créer leur propre social media platforms معناها donc je pense que مثلا des fonctionnalités كيما les stories ولا حاجات كيما هكا je pense que ça se vend حاجات كيما هكا تتباع وتتشري donc c'est un business معناها في وسط حاجات كيما هكا je pense même انه عادي على الاخر انه دي فونكسيوناليتي كيما هكا كيما les stories ولا les posts ولا ما نعرفش اصلا شنو باش يجي بعد ميم عادي تلقى راهو بلاتفورم صغيره في سيليكون فالي مع السوشيال ميديا بلاتفورم تتخلق غاديك جوست فونكسيوناليتي نتاعها باغ اكزومبل لي ستوري يجي فيسبوك ولا اللي هو يشريها ويزيدها في ويزيدها كم فونكسيوناليتي في لي بلاتفورم نتاعو كلهم بعد تتباع وتشرى فهمت دونك يا بيزنس فما فيزيون اخرى نمشيو اكثر في دي بلاتفورم دو نيش بوتيتر فهمت بون هو توا كاين باغ اكزومبل لينكدين سيتي بوكو بلوس بروفيسيونيل وكل رغم انه توا انا بيرسونيلمون نحس ان البلاتفورم قاعده تتحل اكثر معناها قبل يافي با سيت كرياسيون دو كونتوني في وسط لينكدين مي توا اون بو كري انورمون دو كونتوني واش خليهم يزيدوا لي ستوري donc voilà, il y aura des fonctionnalités qui peuvent être partagées entre plusieurs plateformes. Il y aura des plateformes qui vont s'orienter vers des niches. Donc voilà. تاخذ الكا باغ اكزومبل نتاع يوتيوب معناتها يوتيوب زاد ولات عنده البارتي كوميونيتي وين انت تنجم ككونتنت كريتور زاد يو انتراكت وتهبط دي بوست وانسي دو سويت وتتناقش مع الكوميونيتي نتاعك من غير ما كونكريتمون تهبط فيديو معناتها جوست تحكي معاهم. اكزاكتومون فوالا معناها تهبط دي بوست تو سامبلومون. كل بلاتفورم شو قاعد عندها كالدي ان اي نتاعها معناها فيسبوك سي فيسبوك انستغرام لينكدين سي لينكدين فهمت. Il y aura des fonctionnalités qui vont être achetées ou intégrées في كل plateforme ou peut-être que ils travaillent des plateformes de niche معناها كل نيش في الحياة هذه عندها بلاتفورم وين تلقى كوميونيتي ولا حاجة كيما بون ريديت فوالا حاجات كيما هكا معناتها حاجة اللي اتس نوت تارجتد للماس ميديا حتى كونكريتمون الماس عندها حاجات نتاعها. Oui, en plus si on dit masse on dit beaucoup plus معناها أكثر فلوس فهمت حاجات qui n'est pas très ciblé فهمت معناها as long as عندنا حاجات اللي يمسوا نيش معينة donc on peut optimiser فهمت. ونعرفوا les entrepreneurs ils veulent pas genre investir برشا فلوس في حاجات فهمت ولا ils veulent diminuer leur investissement donc je pense que c'est normal باش تخلقوا لنا des plateformes في كل niche où on peut investir pour avoir des retours خير برشا فهمت. Well, thank you, Hassan. It was very nice. You want taking your opinions على حاجات كيما السوشيال ميديا in 10 years, which is on verra. معناتها كل شيء يصير الفاز نتاع virtual reality ولا نتصورها. Oui, je pense خاطر il y a des essais ما on est en train de في تونس رانا بعد برشا في تونس مازلنا نبيعوا اترافير ابعث لي ميساج انبوكس وحط لي الادريس تاعك في النيميرو كل صحيح دونك اون اي لوان في برا سي اوتر شوز فهمت. Donc voilà, merci pour l'invitation madame.